Azul fellawen, مرحبا يسون دي la chaîne ينو بينا لاند. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. معكم بينا لاند. كما راكم تشوفوا هنايا نحطيت لكم الجزء الثاني والاخير تاع العرايش الكعكات المسكرين، non، الكعكات تاع اللي بالطليه et تشارك المسكر et تشارك العريان، حطيته لكم في la vidéo précédente. شوفوا كيما هنايا كاين مقاطع ما حطيتهمش، ما نكذبش عليكم والله غير ما على بالي راحوا لي ولا ما كاميريتهمش ولا la preuve que وكان ما حبيتش نبارطاجي معاكم، راني نحي لكم بزاف بزاف مقاطع، mais انا راني نخلي لكم كامل la vidéo تمشي وشنو راني نزرب فيها باش هكذا تستفادوا من كلش، ما تراطيو حتى مقطع. On est d'accord؟ ثانيتها نولو la base تاع وزن تاع العجينة et la farce. نبداو بسم الله. انا راح نعطيكم la base، mais دوكا ولينا على حساب les moules، les moules شحال يرفدوا. كيما انايا دوك راح نعطيكم la base كيما العرايش. العرايش la normale ديالها vous pesez les gâteaux ديالكم ولا العجينة ولا la pâte à 50 غرام، 50 غرام، هذه la normale. Et vous pesez les amandes ولا الحشو ولا la farce ديالنا نوزنوها فيها 15 à 20 غرام، هذه la normale تاع العرايش. Et la moyenne كيما انايا اللي درتها، اللي خدمت بها، خدمت في la moyenne تاع العرايش، درت وزنت 40 غرام من العجينة et 20 غرام تاع la farce، mais هي 40 ل 15 غرام، 40 غرام عجينه، 15 غرام la farce. De toutes les façons راني كتبتها لكم ونزيد ندير نهار نحط لكم، يجوز العيد ان شاء الله et tout، نحط لكم يعني نفهمكم فيها مليح مليح، نكتب لكم الميزان exact، ديروا عليها capture d'écran ولا vous enregistrez la vidéo، ديرها لكم قصيرة باش هكذا vous la gardez et تعودوا تخدموا بها، فهمتوني؟ Et pour les bracelets ولا الكعيكعات، la base c'est 40 غرام العجينة et 15 غرام la farce. Mais انايا انا واش درت انايا على حسب les moules، كيما قلت لكم le moule هذاك اللي خدمت به، تشارك وزنتهم يا اخي كيما قلت لكم في la vidéo précédente، وزنتهم 30 غرام et 15 غرام la farce. العرايش وزنتهم قلت لكم قبيل 40 غرام العجينة et 30 غرام la farce. اللي حبيت تنقص تنقص، mais شوفوا في la forme كي نبدا نفورمي، que ce soit الكعيكعات ولا العرايش ولا تشارك، surtout الكعيكعات العرايش، شوفوا باش توقف لكم الحبه، توقف لكم ب la farce، فهمتوني؟ Surtout العرايش توقف الحبة وتكون شابه وتتحفوها ب la farce. يكذب عليكم شغل ديروا هذيك الفتيته وتولي معمره بالعجين. Et كيف كيما شفتوا la vidéo précédente ديالي تاع تشارك et تاع هادو ما كعكعات et العرايش كعكعات et تشارك المسكر تاع la fois passée، انا نحب نفتح la pâte رقيقه تبان، même يبان le plan de travail راني نخدم عليه ولا نخدم فوقه او يبان، فهمتوني؟ باش هكذا كي نروليهم يولوا feuilletés، باش تجيني الحبة تاع الكاطو ديالي تجيني bien feuilletée، تجيني رقيقه، ماشي كي ناكلها ولا نقسمها نلقاها غير عجين وفتيته تاع الحشو. اللي حبت تخدم حلوة بالطبع، malgré يعني الوقت اللي رانا فيه شغل la vie est chère et tout، mais شغل حبيتي تخدمي لو كان هكذا حبيبات برك، حبيبات شري هكذا شوية شوية شويه، ديري une dizaine ولا، mais خدميهم بالطبع والشان. يعني نهضر لكم en tant que يعني par expérience، فهمتوني؟ شغل كيما نحب انايا، نحب واحد اللي يخدم الحاجة يخدمها يعني بالطبع والشان ولا ما كان له. Je ne vous cache pas، ماشي زوخ ولا فخ، يعني نهضر لكم انايا على حسب الكاطو. شوفوا كيفاش جاو الحبات، الله يبارك، كيما راني نخدم فيهم وراني نسقم فيهم دوكا داخل le moule هادو الكعكات. شوفوا الله يبارك كيفاش جاو ما شاء الله. انا هكذا نخدمهم. Et تاني ما تخدموهمش بيوضه، ما طيبوهمش بيوضه. يكذب عليكم الكاذب اللي يدير الكاطو يديرو بيض. بيض عجين، عجين يا ناس فهموا، بيض c'est عجين. حمروهم، هادوك هما اللي يمدوا شغل يجي croustillant، يجي مقرمش مبسس، voilà، فهمتوني؟ والعرايش aussi، شوفوا كيفاش ب la farce اللي راني نمشي العجينه. شوفوا كيما انايا هنايا تعبت معاهم شوية parce que خصني شوية المزهر في العجين، خاصني شوية مزهر في العجين. Mais et comme كيما قلت لكم، واحد كي يحب يخدم الحاجة هذه كي يخدمها من قلبه et tout، والله ما تحسوا لها. مشيت معاهم، رحت معاهم، مشيت معاهم بالعقل بالعقل بالعقل، الحمد لله كملتهم. يجاو بزاف شابين، بزاف بنان، مبسين، rien à dire. ماشي باش نشكر روحي، mais la vidéo هي اللي تقول لكم. Voilà، شوفوا تاني تقدروا هكذا تاني ديروها مدوره، ديروا la tête ديالكم. شوفوا la farce، انا pour moi la farce هذه هي، هذا هو الميزان ديالها هاك. فصلوهم bien، سكموهم يعني مليح مليح، puis après تقلبوها. ولا غير ساهلين العرايش، كاين بزاف ناس اللي تخافهم، mais بزاف بزاف ساهلين. الطليه تاني نعاود نبارطاجيها معاكم parce que ما عنديش، ما صورتهاش، والله ما صورتها. كما راكم تشوفوا سييت كيفاش نخبي le téléphone الاخر، ما قدرتش كيفاش باش سييت نزومي باش ما يبانش، mais ما قدرتش، خليته. راكم شفتوا الساعة شحال كانت ملي طلع نهار حتى الغد من داك الصباح، حتى 7 تاع الصباح وانا مع ال gâteau. Mais normal، والله ما نعيا ما والو، parce que نحب نخدم هاد الخدمه، فهمتوني؟ نحب نديرها من قلبي، ما حسيتش d'ailleurs كامل بالوقت. شوفوا تخدموا هكذا ثلاثة حبات بال10 توجدوهم et tout وتحطوهم de côté كما قلت لكم في la vidéo précédente تاع تشارك العريان. تحطوا داخل السنيوه، تغطوهم في papier، بال papier film ولا un sac de congélation، ولا كما نقولوا حنا بال sachet، على جال باش يقعدوا، باش تقعد طرية la pâte ديالهم، ما يضربهاش الهواء. تخدموا هكذا بالحبه، تجبدوا بالحبه ولا بالزوج على حسب يدكم، اذا كانت خفيفة ولا ثقيلة كيما انايا. Bon، هنا ماشي كيما راكم تشوفوا، هنا راني نجري في la vidéo، mais كنت نخفف يديا على جال كنت نجبد بالزوج بثلاثة نخدم. هامليك كيما هادية هنايا بداو يعيوني شويه، كيما قلت لكم خصني شوية مزهر في العجينه، mais quand même هكداك خدمتهم، فورميتهم bien، يجاو شابين كما قلت لكم قبل، الحمد لله جاو بزاف هايلين، الله يبارك. Voilà، وهنايا تاني سرقت لكم، ماشي سرقت لكم، سرقت حبيبات، سرقت لكم، سرقت حبيبات، درتهم لكم تشارك المسكر باش تشوفوا كيفاش جا تاني شباب، الله يبارك ما شاء الله، rien à dire. وشنو برك كي ديروهم انا موالف نديرهم كي يطيبوا نشمخهم بالمزهر برك، نديرهم غير المزهر، ما نديرهمش السكر. Mais je ne vous cache pas، parce que déjà فيهم le sucre glace، alors باش تجيكم الحبة سوا سوا، ما تجيكم trop sucrée، ما تجيكم هايلة. كما راكم تشوفوا هنايا العرايش تاني ما صورتش عليك هنايا la finition كامل، تشبحوها كيما تحبوا. هنايا selon la commande تاع la personne ولا la cliente اللي كوموندات، كيما حبت توري لك، كي تقول لك ديري لي le modèle فلان وشبحيه لي هكذا وهكذا. هادو c'est selon le goût تاع la personne، كيما قلت لكم كل واحد واش يحب. Voilà، ما تنساوش les likes، les partages. الى اللي راهم جدد معانا نقول لكم vous abonnez à ma chaîne et vous cliquez sur la cloche تاع toutes et باش يلحقوكم كامل mes vidéos، et مرحبا بكم. Et d'ici là تهلاو في روحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله اذا عشنا كنا من الحيين.